بداية حريق في منتصف الليل تضع 3 رفقاء سكن في شبهة جريمة قتل بشعة. المحققون مصدومون من بشاعة الجريمة. خبر زائف ومعلومات مغلوطة تقود مجرما لارتكاب أبشع جرائم القتل. رصاص وسكاكين وحرق ضحية على قيد الحياة. فلما ولماذا كل هذا العنف المرعب؟ إليكم قصص جرائم قتل تم حلها. في أحد ليالي شهر أبريل، وبالضبط في 7 منه من سنة 2010، تلقى رجال المطافئ اتصالا لطلب النجدة من شخص يدعي أن منزله تعرض لحريق وهو في طور الاندلاع. استغرب رجل المطافئ الذي تلقى الاتصال من طريقة طلب النجدة، فالشخص الذي طلب الاتصال والذي يدعى بايت كان يتحدث بهدوء وكأنه غير مكترث بالنار التي تلتهم منزله. على الفور تحرك رجال المطافئ وتبعتهم الشرطة لمكان الحادث، وفور وصولهم اندفعوا إلى جحيم النار التي بدأت تكبر، لكنهم لاحظوا شيئا يبدو مريبا: باب المنزل الرئيسي محطم وكأن أحدهم قام بركله وبقوة، لكن هدفهم الآن هو إخماد الحريق. على الفور صعدوا للعلية من أجل حفر ثقب في السقف وفتح النوافذ ليخرج الدخان، ليتعثر أحد رجال المطافئ بجثة ملقاة في غرفة المعيشة قرب المطبخ، وعند فحصها الأولي تبين أنها جثة رجل وهو ميت. انتهت مهمة رجال الإطفاء بسرعة وقد تمكنوا من إخماد النار، لتنطلق مهمة رجال القانون وتحقيق جرائم القتل. استجوب المحققون بايث وهو الشخص الذي طلب النجدة، وذلك لمعرفة من قد يكون الضحية، فبدأ يصف الرجل الذي يتقاسم معه إيجار المنزل لتتطابق الأوصاف مع جثة الشخص الموجود وسط الحريق. جيف ويتلي ولد في سنة 1961 في سان خوسيه في كاليفورنيا، على بعد أقل من 100 ميل من ستوكتون. كان هو الولد الوحيد وسط 3 بنات، ورغم ذلك لم يكن يجيد التعامل مع الجنس اللطيف. لم يتمم دراسته وغادر الثانوية مبكرا، وقد كان مشاكسا بعض الشيء، ولحصوله على بعض الانضباط قرر الذهاب والعمل في مخفر السواحل. وكون جيف لا يجيد التعامل مع النساء، تزوج للمرة الأولى ولم يدم زواجه كثيرا، لكنه كان مصرا أن تكون له أسرة وعائلة وأبناء. سافر جيف في البلاد من مكان لآخر ومن فتاة لأخرى ومن مهمة إلى مهمة، ولكنه لم يستقر لا على مهنة ولا على زوجة. وفي سنة 2010 أدت علاقة فاشلة أخرى بجيف إلى مقاطعة ستوكتون، ليجد نفسه مضطرا للبحث عن مكان للعيش فيه. عرض عليه أحد معارفه الذي كان يدعى بايت غرفة للإيجار في البيت الذي يسكن به. استقر جيف هناك لبضعة أسابيع عندما التحقت بهم شابة تدعى فاليري نيسلر، هي أيضا استأجرت غرفة وسط المنزل معهم. وعلى العكس من جيف الذي لم يجرب صعوبة العيش في الشوارع، فإن فاليري الشابة البالغة من العمر 25 سنة نشأت في ضاحية ستوكتون، وهي منطقة قاسية جدا، وأغلب أصدقائها يعيشون في الحدائق والمقطورات، وهم كذلك من مدمني المخدرات. عند قدومها للعيش مع جيف وبايت، كانت فاليري تعيش ظروفا صعبة، فلقد فقدت من كان قدوة لها وأصيبت بصدمة عاطفية عندما قام والدها بإطلاق رصاصة على رأسه ليسقط ميتا. وتتوالى على فاليري الصدمات، وبعد أقل من عام على فقدان والدها انفصلت عن صديقها الذي كانت حاملا منه لتتولى رعاية الرضيعة التي أتت للعالم ولم تدم فيه كثيرا. فبعد 2 شهور فقط من ولادة طفلتها التي أدخلت عليها بعض البهجة،
توفت هي كذلك. أحست فاليري بالانكسار، ولكنها سرعان ما وجدت طريقة خاصة في تخدير الآلام. بدأت في تعاطي المخدرات وبشكل قوي، وبمساعدة من أصدقائها والعائلة بذلت فاليري قصارى جهدها للمضي قدما. وبحلول شباط فبراير من سنة 2010 كانت تبحث عن حياة جديدة حينما قابلت بايت مالك المنزل لتستأجر منه غرفة داخل المنزل أسفل غرفة جيف. أقام رفقاء السكن الثلاثة صداقة سريعة، وقد كان كل شيء يسير على ما يرام. قاموا بتقاسم كل شيء داخل المنزل، وكانت حياتهم تبدو هادئة بعض الشيء. لكن وبحلول 7 من أبريل، وبعد شهرين فقط من انتقال فاليري، استضاف منزلهم مكتب التحقيقات لجرائم القتل، وذلك في أعقاب حريق مميت. بدأ المحققون في تفتيش المنزل الذي وبالرغم من الحريق لم يتأثر كثيرا، وبالرغم من كونهم محققين مخضرمين في جرائم القتل، ما رأوه كان مشهدا مرعبا فعلا. فبالإضافة إلى الدخان وأضرار الحريق التي أعطت مسرح الجريمة بعض مشاهد الرعب، وجدوا جثة جيف مستلقية قرب غرفة المعيشة، وجدران المنزل ملطخة كلها بالدم. آثار الدماء موجودة في كل أنحاء المنزل. وبعد فحص الجثة من المحققين، اتضح أن الضحية أصيب بطلق ناري من بندقية رش، حيث أن حبيبات البندقية أصابته في كتفه ووجهه، واصطدمت أيضا بجدار المطبخ. كما كان واضحا لمحققي جرائم القتل أن الضحية طعن عدة مرات. بالنسبة لهم الطريقة التي قتل بها مروعة جدا، وربطوها على الفور بتصفية حساب. استمر المحققون في التفتيش لتقودهم آثار الدم إلى أماكن أخرى والمزيد من القرائن. دخلوا الحمام ليجدوا دما، وكأن شخصا مجروحا حاول أن ينظف نفسه. وربما ستنفعهم هذه الآثار من الدماء للحصول على تعريف للحفظ النووي للقاتل. واصل المحققون التفتيش ليكتشفوا في المطبخ كيس قمامة وبداخلها بندقية، كما وجدوا سكينين ملطخين بالدماء. وجدوا أيضا حقيبة ملابس وبداخلها حذاء رجالي مملوء بالدم، ما يبين لهم أن القاتل كان يقوم بركل الضحية مرارا وتكرارا. افترضوا أن الجناة أصيبوا بالذعر وغادروا دون أن يأخذوا هذه الدلائل معهم. الآن وقد انتهى التفتيش بأخذ كل البصمات والدلائل الموجودة. تم إرسال الجثة للطب الشرعي لتأتي التفاصيل الوحشية للجريمة بعد التشريح. أكد الطبيب الشرعي وجود طعنات في الصدر وقرب الأنف، كما تم طعن الضحية في عينه، وتبين وجود أكثر من 10 طعنات جانب رأس الضحية، كانت قريبة بعضها من بعض، حيث تبين أن القاتل قام بطعن الضحية وبسرعة ومرارا وتكرارا. وختم الطبيب الشرعي شهادته بكون جيف كان لا يزال حيا أثناء احتراقه وسط المنزل. هذه الدلائل الجديدة التي أدلى بها الطب الشرعي أكدت للمحققين نظريتهم أن جيف تعرض لتصفية حساب من أشخاص يعرفونه. بدأت الآن التحريات من أجل فك لغز الجريمة وحلها. أول من بدأ معهم التحقيق وهم رفقاء السكن، لكن لا أثر لحد الآن لفاليري. ومع تعميق البحث مع بايت، أكد بأنه غادر المنزل للقيام ببعض الأشغال، ومع عودته شاهد المنزل يحترق، وعلى الفور قام بربط الاتصال برجال المطافئ. وعند سؤاله عن فاليري فاجأهم برد غير متوقع، حيث قال لهم أنها اتصلت به هاتفيا قبل خروجه من المنزل وطلبت منه مغادرتها. أجابها أنه فعلا كان على وشك الخروج، وعلى الفور أغلقت الاتصال. وبسؤال بايت عن ما يعرفه عن جيف، أخبرهم أنه كان مدمن مخدرات، وربما قد يكون له بعض المشاكل مع تجارها، ولا سيما أن المنزل الذي يتقاسمون سكنه يوجد على بعد بضعة بنايات
من شارع ارتبط تاريخيا بقدر معين من جرائم العنف المرتبطة بنشاط العصابات. ومن خلال بحث بسيط في سجلات الشرطة، اكتشف المحققون أن جيف له سوابق في حيازة واستهلاك المخدرات. فهل يمكن لهذا التعاطي البسيط للمخدرات أن يؤدي إلى مثل هذه الجريمة وهذا الموت العنيف؟ يأمل الآن المحققون أن يجدوا إجابات لهذه الأسئلة عند رفيقة المسكن فاليري. لقد تم تحديد مكانها واقتيادها لمخفر الشرطة للاستجواب. حاولت في الأول إنكار أنها تعرف أي شيء عن الجريمة، وفور محاصرتها باعترافات بايت والمكالمات التي تلقاها غيرت طريقة كلامها ولحنها. ادعت أنها كانت في المنزل وقد تم اقتحامه من رجلين بعد كسر الباب، ولخوفها ركضت مسرعة خارج البيت. المحققون متأكدون أنه من يقوم بقتل شخص هو مستعد لقتل شخص آخر للتخلص من كل شاهد محتمل. قام محقق الجرائم بالضغط على فاريلي لتصف لهم الجنات. بدأت قليلا في الانهيار، وأكدت لهم أنها تعرفت على واحد منهم وهو قريب من محل سكنهم، سمته باسم إيجي. لدى الشرطة الآن اسم ووصف لمتهم محتمل، ما كان عليهم سوى إيجاده ليلقي الضوء على قصة فاليري. لم يجد المحققين أي أدلة قاطعة لإبقاء فاليري معتقلة. أطلقوا سراحها وأعلموها ألا تغادر الولاية. ولم يمضي وقت طويل على إصدار مذكرة بحث بخصوص إيجي حتى تم توقيفه وجلبه إلى مركز الشرطة. والمفاجأة أنه ليلة الجريمة كان شرطي مرور قد رأى سيارة إيجي متوقفة وسط الشارع، وعندما حاول الشرطي النزول والذهاب للتحدث مع السائق فتح راكب المقعد الأمامي الباب وفر هاربا، بينما بقي كل من إيجي وفتاة أخرى في السيارة. لم يكن الشرطي آنذاك يعلم شيئا عن الجريمة، أخذ فقط بيانات السائق وتركه يرحل. وبعد استجواب ومحاصرة إيجي بهذه المعلومات، أكد لهم أنه صادف الهارب والفتاة على الطريق وحملهم معه على متن سيارته، وبأنه لا يعلم أي شيء بخصوص الجريمة. وعند سؤاله عن اسم الفتاة التي كانت معه بالسيارة، أجابهم أن اسمها هو فاليري. هنا أوقف المحققون التحقيق وتم اعتقال إيجي لغاية استدعاء فاليري مرة أخرى، لأنهم الآن متأكدون أنها كذبت عليهم بقولها أنها ليلة الجريمة رأت الرجلين وفرت خوفا من المنزل. وعند إحضارها للمرة الثانية، قامت هذه المرة بتأليف قصة مغايرة. قالت بأن إيجي والرجل الذي كان معه قام باختطافها، كما كشفت لهم الآن عن الاسم الحقيقي للرجل الثاني ويدعى روبرت. ومثل فاليري كانت لروبرت قصة مأساوية أيضا. توفي والده وهو صغير، وبذل شقيق روبرت الأكبر قصارى جهده لملء الفراغ الذي تركه راحل الوالد، وذلك حتى سنة 1994 حينما توفي الشقيق الأكبر لروبرت بطلق ناري، لتتغير حياة روبرت لحياة المتسكعين ومدمني المخدرات. وبتشديد الخناق على فاليري، اعترفت أخيرا أن روبرت تورنر البالغ من العمر 33 سنة هو من قتل جيف. تحقيقات جرائم القتل متأكدون أن فاليري لها دور كبير في الجريمة، ولحل لغز هذه الجريمة عليهم الآن الإمساك بروبرت. تم تعميم مذكرة بحث وإحضار بخصوص روبرت على جميع أنحاء المقاطعة والولاية، كما تم نشر اسم وصورة روبرت على التلفزيون لتتم محاصرته وبسرعة. وبعد مطاردات وتفتيشات لم تأتي بأي جديد، تلقى مكتب التحقيقات خبرا كانوا ينتظرونه. قام روبرت بالذهاب إلى أحد مخافر الشرطة وقد سلم نفسه، لكنه عند استجوابه من طرف المحققين التزم الصمت ولم يرد التكلم إلا أمام هيئة القضاة، وقد شكل هذا عائقا كبيرا أمام المحققين. وفي ظل الصمت القانوني للمجرم،
خيط رفيع لإدانة روبرت يظهر ومن بعيد، جرح عميق في يد روبرت. على الفور تحرك المحققين من أجل جلب ملفات حمض النووي للدماء التي وجدت على السكاكين وفي الحمام. وبعد شهرين وفي شهر يونيو وصلت نتائج عينات الدم المأخوذة من سلاح الجريمة، وقد كان التطابق إيجابيا مع الحمض النووي لروبرت، لكن لا جديد فيما يتعلق بالحمض النووي لفاليري. وفي 23 من يونيو تم جلب فاليري ليكون هذا آخر استجواب لها قبل المثول أمام المحكمة، حيث عمد المحققين إلى وضع خطة تستند على أن بيانات الحمض النووي تؤكد تورطها في الجريمة، لتبدأ فاليري بالصراخ والبكاء بشكل هستيري وتنهار وتخبر الشرطة بأكذوبة جديدة. قالت أنها شاركت في طعن جيف لمرتين، لكنها لكونها كانت خائفة من روبرت وإيجي، حيث أجبروها على طعن جيف حتى لا تشي بهم للشرطة. لكن المحققين متأكدون بأنها تريد فقط التخلص من جناية القتل، وذلك بإلقاء اللوم على روبرت وإيجي. الآن كل شيء أصبح جاهز لتقديم الملف للقضاء، ولكن ما هو السبب الحقيقي الذي دفع هؤلاء لقتل جيف بهذه الطريقة الوحشية والذموية؟ فوفقا لاعترافات فاليري، أكدت أن جيف أخبرها ذات ليلة أنه قام بقتل رجل في نفس سنة مقتل شقيق روبرت الأكبر، وأن الشرطة لم تستطع تحديد هوية القاتل. قامت فاليري بطريقتها بربط الأحداث والوقائع التي تتشابه مع مقتل شقيق روبرت الأكبر. آنذاك أخبرت صديقها عن قصة جيف ليطور هذا الأخير القصة ويجعل من جيف قاتلا لشقيقه الأكبر. تم بناء المؤامرة بينهم هم الاثنين، لكنهم أرادوا أن يحصلوا على مساعدة شخص ثالث، وذلك لضمان نجاح الخطة، خوفا من كون جيف كان قوي البنية قليلا ليقوموا بإدخال إيجي معهم كشريك في الجريمة. ومن خلال بحث دقيق في ملفات جرائم القتل لدى الشرطة، تبين للمحققين أن جيف لم يكن موجودا أصلا في المقاطعة وقت الجريمة، بل كان يشتغل في خفر السواحل في أتلانتا جورجيا، وبعيدا عن ستوكتون بأميال وأميال. وفي 20 من يوليوز من سنة 2011 تم اتهام كل من روبرت تورنر وفاليري نيرسر بتهمة جريمة قتل ومن الدرجة الأولى. حكم على روبرت تورنر بالسجن المؤبد دون أي إمكانية لإفراج مشروط، كما حكم على فاليري نيرسر بالسجن لمدة 26 عاما ليطلق سراحها سنة 2037 على سن 53 سنة. أما إيجي فتم اتهامه بالمساعدة في القتل، وقد حكم عليه بالسجن لمدة 15 عاما.